السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ ايه اخباركم؟ كل سنة وانتم طيبين. النهارده هنبدأ في الشيت الرابع للديزاين اوف اير كونديشننج. تمام يا شباب، مع بعض. هو عبارة عن 3 مسائل وكويسين خالص. فنبدأ بأول مسألة. بيقول لي given for the air conditioning of the room، مديني روم كونديشن عند 26.5 دراي بلب و50% relative humidity، والسنسبل هيت جين اللي هو كام؟ 26.3، والروم سنسبل فاكتور 82. ايه المطلوب؟ المطلوب عايز الروم ليتنت هيت جين، يعني عايز الكيو ليتنت، وعايز الابورتسيتي بوينت، وعايز كمية الهواء لما انا هضخ الهواء عند الابورتسيتي بوينت، وعايز كمية الهواء لو انا هضخ الهواء بتاعي عند كام؟ 18 درجة سليزيوس. 4 مطالب، تعال نشوفهم مع بعض. زي ما اتفقنا، الاول لازم تشوف ايه الجيفن عندك. اول حاجه الروم. ايه الحاجات بتاعت الروم؟ الدراي بالب 26.5 درجة سليزيوس، والريلاتيف هيوميديتي 50%. ايه عندي؟ ايه تاني عندي؟ مديني الروم سنسبل هيت كام؟ 26.3 كيلو وات، ومديني الروم سنسبل هيت فاكتور 82%. الريكوايرد، ايه المطلوب؟ المطلوب عندي يا شباب، رقم واحد هو عايز ايه؟ عايز الليتنت هيت. رقم اتنين عايز ايه؟ عايز الابورتس دي بوينت. تلاتة واربعة عايز ايه؟ الفوليوم عند الابورتس، وعندي كام؟ 18 درجة سليزيوس، ومين الابورتس دي بوينت. تعال مع بعض نشوف الحل. solution. ماشي. هو اول حاجة مديني sensible heat factor، لو هيساوي الكيو سنسبل على الكيو توتال. هجيب الكيو توتال من السنسبل هيت فاكتور، واجيب منها مين؟ الليتنت. تعال مع بعض نجيب الكيو توتال. هتساوي السنسبل هي 26.3 على كام؟ على 82%. هتطلع كام؟ هتطلع 32.1 كيلو وات. ده مين؟ ده التوتال. حلو. الليتنت اطرح، يبقى الكيو ليتنت هتساوي كيو توتال ناقص الكيو سنسبل، يعني 32.1 ناقص 26.3 هتساوي 5.77 كيلو وات. 5.77 كيلو وات، ده أول مطلوب هو مع طلبه. حلو. بعدين تعال مع بعض هنرسم الشكل بتاعي على السايكومتريك تشارت. ادي الروم كونديشن، النقطة بتاعتي عند كام؟ اللي هي 26.5 و50. دي هي الروم. حلو. طيب دلوقتي هو قال لي ابورتس دي بوينت. ابورتس دي بوينت يا شباب بتقع على الساتوريشن لاين، يعني هنا عايزين تقع النقطة بتاعتها، عرفتها هنا انه معلومة هتقع على الساتوريشن لاين. عايز معلومة تانية فين؟ هل هنا هيبقى الخط كده واصل، ولا هيبقى كده، ولا هيبقى فوق؟ فايه اللي هيحكمني هنا؟ عندي السنسبل هيت فاكتور اللي هو مديهولي هنا، اللي هو 32 82%. 82% هستخدمه على التشارت سايكومتريك. تعال مع بعض نشوفه. ده يا شباب السايكومتريك بتاعي. في من قال هنا لازم نخلي بالنا منها. عندنا هنا التدريج الداخلي اللي هو مي سنسبل هيت على التوتال هيت، وفي تدريج خارجي اللي هو الانصالبي على الهيوميديتي ريشيو. احنا هنشتغل عن واحد، هنشتغل على الداخلي. ليه؟ ان معروف السنسبل بتاعي هو، او السنسبل هيت فاكتور لا يساوي واحد او اقل من واحد، يعني اقل من او يساوي واحد، عمره ما يكبر اكبر من واحد. ليه؟ اللي انت عندك السنسبل هيساوي السنسبل زائد الليتنت. ممكن اللود كله يبقى سنسبل مفيش ليتنت، يبقى كده ايه؟ هتساوي واحد، لكن ما ينفعش يبقى اكبر منه. ماشي. فاحنا هنشتغل على تدريج ايه؟ الداخلي. التدريج الداخلي هنعمل ايه؟ عندي ده النقطه الزيرو بتاعي. حلو. هاخد لحد 82 مثلا اللي عندي، هاخد خط كده. تمام. الخط ده هاخد موازي ليه، يبدا من النقطه بتاعتي اللي انا بدأ، اللي عندي كام؟ 26 ونص. ادي ده 26 وادي النص، مع 50 ريليتيف. ادي ال 50، ده 50. يبقى هنا يبقى النقطه بتاعتي من هنا هبدا ياخد موازي لحد ما يتقاطع مع مين؟ مع الساتوريشن لاين. يبقى كده الابورتس ديو بوينت. ماشي يا شباب. تعال نشوفها ازاي نعملها مع بعض. اهو عندي اهو 82 كده.
خليه لون ازرق. تمام، هنا اهو كده. يبقى ده ايه الخط بتاعي. انا جبتها بس انا بوريك ازاي تجيبها. 26 بعد 26 وادي النص اهو. 26 ادي هنا دي النقطة بتاعتي. 26 دي الروم. يبقى دي الروم بتاعتي، واخد موازي لحد ما يتقاطع مع مين؟ مع الابورتس ديو بوينت بتاع او الساتوريشن لاين. يبقى كده حلو. دي هي السبلاي والابورتس ديو بوينت. ماشي، دي النقطة بتاعتي. النقطة دي بتاعتي هتطلع كام؟ اول حاجة عند الار هنا اجيب مين؟ الاتش بتاعتي. وعند الابورتس ديو بوينت اجيب الاتش بتاعتي واشوف تطلع القيم. الابورتس ديو بوينت من الفيجرز هتطلع 15. وعندي السبيسيفيك فوليوم 83. تمام، والاتش سبلاي هتطلع 42 تقريبا 42. والاتش روم هنا 54. 54 هتلاقيها موجودة. تمام كده. ايه انا جبت مين؟ كل البيانات اللي انا محتاجها. ادخل بقى اكمل مسألة. هو عايز ايه؟ عايز كمية الهواء عند الابورتس دي بوينت. عند الابورتس دي بوينت انا جبت الاتش. يبقى هنا من التشارت هجيب التي ابورتس ديو بوينت هتساوي كام؟ 15 درجة سليزيوس. والاتش بتاعتي بتاعت السبلاي هتساوي كام؟ 4 او 42 عفوا 42 كيلو جول بير كيلو جرام. والتي روم عفوا الاتش روم يبقى عندي الاتش روم هتساوي 54 كيلو جول بير كيلو جرام. حلو. وعندي الفي بتاعت الهواء بتاعت السبلاي سبيسيفيك هتساوي كام؟ 83 متر مكعب بير كيلو جرام، لان هو عايز ايه؟ كيوبيك متر بكل مينت، يعني متر مكعب لكل دقيقة. ماشي يا شباب، تعال مع بعض نحلها. عندي الكيو سنسبل هتساوي الام دوت في الاتش اي في الاتش اللي هو الكيو توتال عفوا الكيو توتال اللي هو على الكويل. يعني انا عندي التكييف لو رسمت له الرسمة بتاعتي خلاص. يبقى هنا ده عرفناها هتمشي ازاي كده. ده الاس السبلاي بتاعتي. يبقى ده التوتال اتش دي ناقص اتش دي التوتال. ليه؟ انا عندي التكييف اهو الاي سي هيدخل على غرفة ده الروم بتاعتي، والهواء اللي داخل يبقى هنا مثلا ده 1 وانا دي 2. يبقى 1 ناقص 2 اللي هي مين؟ الروم اللي هي السبلاي اللي داخل، والراجع بتاع الروم اللي هو داخل عليه. يبقى الحمل الكلي ده. تمام. فانا عندي هبقى الكيو الحمل الحراري هتساوي الام دوت اير في الاتش روم ناقص الاتش اس. الام اير اولا انا محتاجها الكيو ده اللي هي كيو توتال. يبقى الام دوت اير هتساوي اللي هو الكيو توتال كام؟ 32.1 على 54 ناقص 42 هتساوي كام؟ 2.675 كيلو جرام بير سكند. تمام يا شباب. يبقى ده المطلوب بتاعي. اجيب مين؟ عايز الفي دوت بقى وعايز ايه؟ كيوبيك. يبقى اذا هتساوي الام دوت اير في سبيسيفيك فوليوم هتساوي كام؟ اللي هو 2.675 في 83 في 60 عشان عايزها لكل دقيقة هتساوي كام؟ 133.2 السي ام ام كيوبيك متر بالمينت. تمام، ده المطلوب الاول. حلو. المطلوب الثالث عايز بعد كده المطلوب تاني عايز لما يكون درجة الحرارة 18 درجة سليزيوس هجيب من التشارت هجيب وعايز المويستشر كونتنت. يبقى المويستشر بتاعي هتساوي 1 كيلو جرام ووتر على الكيلو جرام اير. وعند سبيسيفيك فوليوم بتاعي هيساوي كام؟ 0.8398 متر مكعب بير كيلو جرام. وعند الاتش سبلاي هتساوي كام؟ 45 كيلو جول بير كيلو جرام. تعال ندخل نجيبها ازاي. تعال مع بعض.
هو قال لي 18 ادي هنا 20 19 18 اطلع فوق. ماشي يا شباب، ادي عندي هنا 18 اهو 18 اطلع لحد ما اتقاطع النقطة دي. اجي اجيب مين الاتش بتاعتي اهو تطلع 45. حلو. وعندي السبيسيفيك كوموديتي اهو تقريبا 10. تمام. وعندي ايه السبيسيفيك فوليوم اللي هو اتقاطع هنا كام دي 83%، يعني 83 وكسور 83 98 او 99. ماشي. دي ايه الخواص اللي انا جبتها من درجة الحرارة السبلاي. ماشي يا شباب، كده انا جبت الخواص بتاعتي كلها، عرفنا نجيبها ازاي. تعال بقى عايز نفس الخطوات، يبقى اذا ام دوت ده سبيسيفيك اللي هو عايزه. تمام. الام دوت اير نفس الحوار او نفس الفكرة 32.1 على 54 ناقص 45 هتساوي كام اللي هو 3.567 كيلو جرام بير سكند. يبقى الفي دوت هتساوي الام دوت ايه في سبيسيفيك هتساوي 3.57 في سبيسيفيك فوليوم 398 في 60 هتساوي كام 179.7 متر مكعب بير مينت. ده المطلوب ايه التاني اللي هو عايزه في المطلوب دي. تمام كده يا شباب، كده احنا نعتبر خلصنا المسألة رقم 1. ندخل على المسألة رقم 2. مسألة رقم 2 يا شباب بيقول لي الروم كونديشننج اللي هي 26 دراي فالف و19 ويت فالف والاوت سايد دور 35 و27. المسألة التانية يا شباب بيقول ايه ان خلاص عرفنا الروم كونديشن والسنسبل هيت والليتنت هيت. المطلوب قال لي مثلا الكونديشن اير ده سبلاي تو روم اللي هو 50 متر مكعب بير مينت و25% من الفريش اير و75% من اللي اعادة التدوير. بيقول لي احسب ايه الدراي بالب تمبريتشر والويت بالب للسبلاي اير، وعايز الدراي بالب والويت بالب للميكسد الفريش اير مع الريسيكوليتد قبل ما يدخل على الكويل، وعايز الابوكس دي بوينت، وعايز الحمل الحراري بتاع الكويل وكمية الموتشر اللي هيشيلها على الكويل. تمام. تعال مع بعض نشوف هنحلها ازاي. زي ما اتعودنا اول حاجة ايه نشوف الجيفن رقم 2 الجيفن ونرسم الرسمة. اول حاجة عندنا مثلا ادي الكويل وادي الروم دي الروم ودي الاي سي هو جهاز التكييف. هنا الميكسنج نقطة الميكسنج بتاعي، دي النقطة بتاعتي. هنا الفريش، هنا ده الريتير، ده ايه اللي مكمل بره، ده 75 وده في المية وده 25%. هنا دي النقطة 1 اللي هي الميكسنج، ودي نقطة 2 بتاعتي. تمام. وهنا دي الاول دور. ماشي يا شباب، ودي الروم بتاعت الكونديشن اللي احنا شفناها في المطلع. تمام. تعال ندخل في الحل على طول. ماشي يا شباب. عندي الرسمة برضو. ماشي يا شباب، تعال مع بعض. ده ماشي همشي كده وده داخل على الروم بتاعتي. هنشوف السوليوشن مديني المعطيات زي ما شفنا من شوية. ندخل على الحل على طول. مديني هنجيب الميكسنج هنا النقطة دي، هنجيب هنا النقطة دي الاتش 1 بكام، هنجيب الاتش الدخول بتاعتي. انا عندي مثلا الاوت دور، وعندي الاوت دور اللي هنا، والروم الكونديشن بتاعتي بس هنا بنسبة 75 ودي 25. تعال كده عندي هنا هيبقى مثلا ادي الاوت دور وادي الروم صلهم ببعض. عايز اعمل ميكسنج، ده الروم وده الاوت دور. حلو. عايز اعمل ميكسنج، قانون بيحكم الميكسنج اللي خدناه في الشيت اللي فات، هنكتبه تاني دلوقتي بين الاوت دور والروم. عندي الام روم
على الام او الدور هتساوي الاتش او الدور ناقص الاتش واحد على الاتش واحد ناقص الاتش روم. حلو، انا عندي دلوقتي محتاج اجيب الاوت الكونديشن بتاعها الاتش وبتاعت الروم. اجيبها من فين؟ من التيبلز، عفوا من التشارتات اللي احنا هنا. هندخل على التشارت. الروم عندي 26 و19. همسح ده. الروم يا شباب عندي 29 اهو، ادي ال20 تمام، وال19 بتاعتي اللي هي الويت بالب هنا دي 19 مع ال20، يبقى النقطة بتاعتي هنا دي بتاعت مين؟ الروم اهي، دي نقطة الروم. لا 26 19 اهو، 26 19، 26 يبقى هنا 26 19 يبقى 19 اهي، 26 و19 اهي النقطة دي. دي النقطة بتاعتي، دي مين؟ دي الروم اللي هو الراجع او الريتير. وعندي الاوت دور اللي هو كام؟ 35 و27، ادي 30 يبقى 35 و27 اهو، ده ادي 27 يبقى النقطة دي، يبقى النقطة دي دي الاوت دور. اوصل الاتنين ببعض. انت طبعا هتوصلها احسن مني على التشارت. اجيب مين؟ الاتش بتاعتي هنا هتطلع تقريبا 87، والاتش هنا 54. كده جبت الاوت دور والاندور الاتشات اللي جبتها. عم ميكسنج هتكون قريبة من الريتيرني، ان الريتين كميته كبيرة هتطلع قريبة من هنا. ماشي يا شباب، تعالى كده جبنا الاتشات. ماشي، تعالى كده نعوض. هنا ده عبارة عن 27 اللي هو الريتيرن على 25 تمام. يبقى انت كأنها كام؟ 3 على 1. يبقى هنا 3 على 1 هتساوي الاول دور بكام؟ 87 ناقص الاتش واحد اللي احنا محتاجينها بتاعت الميكسينج على الاتش واحد ناقص اللي هي الاتش روم كام؟ 54. ومن هنا هيبقى الاتش واحد هتساوي كام؟ اللي هي هتساوي 62.3 كيلو جول بير كيلو جرام. ده واحد. ادخل بقى اجيب الكونديشن بتاعتها. ليه؟ ان هو طالبها قبل ما تدخل على الكويل، هي نقطة واحد. الميكسنج دي هي اللي واحد تمام. يبقى دي قبل ما تدخل على الكويل اجيب مين؟ الويت بالب والدراي بالب بتاعتها تمام. اجيبها ادخل ب 62 على التشارت 62 لحد ما يتقاطع مع الخط بتاعي واجيبها. ادي 60 يبقى 62 اهي، تنزل كده لحد ما يتقاطع معاك. هتطلع هنا التي بكام؟ التي ويت بالب 21 تمام، 21 مظبوط، يعني تقريبا هنا تطلع هنا 21. وعندي 21 ونص، هتطلع 21 ونص تقريبا هنا 21 ونص. وعندي الويت بالب دي 21 ونص، والدراي بالب عنده، والدراي بالب هتطلع كام؟ 29، يعني هتطلع هنا 29 جنبها تمام. كده خلاص انا حددت النقطة بتاعتي هنا تمام، حددتها هنا 21 ونص اهي، و 29 دي مين؟ دي النقطة واحد. حلو. عندي بقى اروح لحد ما اوصل عند الاتش 2. الاتش 2 هو مديلي اي تفاصيل عنها؟ تعال مع بعض نشوف. هو مديني ايه؟ مديني السنسبل والليتنت. من السنسبل والليتنت ده اجيب مين؟ اجيب السنسبل هيت فاكتور. والسنسبل هيت فاكتور عند نقطة البداية اخد ما يوازي فين؟ على المنقلة هنا. السنسبل هيت فاكتور هنا معايا هيطلع، انا كان مديني، تعال نحلها هنا مع بعض. الكيو اس هتساوي كام؟ كان مديها لي بكام؟ الكيو اس ب 11.1، والكيو ليتنت مديها لي بكام؟ ب 3.9. يبقى التوتال، يبقى السنسبل هيت فاكتور
هتساوي 11.1 على 3.9 زائد 11.1. هديني كام؟ هديني 74%. حلو. 74 اجي هنا 74 على الخط ده اكمله، عفوا كده، اخده موازي هنا، اخده موازي من النقطة دي، موازي ليه ال 71، اخد موازي لحد ما يوصل فين؟ عند ساتوريشن، عشان هو عايز الابورتس دي بوينت يدخل هنا. يبقى ده مين؟ ده السبلاي. ماشي. يبقى هنا السبلاي. السبلاي عندي طلعت كام؟ 16 ونص. فانا ايه هظبطها بس عشان تطلع مظبوطه معايا. الويت بلب طلعت 16 ونص، ادي الويت بلب 16 وادي النص هنا. والدراي بلب طلعت كام؟ 29. الدراي بلب بتاع السبلاي 16 ونص، عفوا 16 ونص برضه، الاتنين مطابقين على بعض اهو. يبقى ده السبلاي بتاعي اهو. تمشي دايركت كده ماشي، بس هو مش مظبوطه معايا. بس زي ما قلت لك، دي السبلاي والابورت سي دي بوينت، ابورت سي دي يو بوينت. ماشي. دي النقطه دي كده انا ايه عملت ايه؟ جبت كل البيانات بتاعتي. اجيب برضو الدخول بتاعت الكويل، اللي هي الدخول هنا الفي بكام؟ الفي هنا هتطلع ب 87 وكسر عنده. تعال دي كام؟ دي 84 85 86. وهنا 87 وكسر، يبقى دي 87%، دي 86 87. هنا 86 يعني مثلا في المنتصف بتاعها، يعني تقريبا في النص. في النص يبقى هنا سبيسيفيك فوليوم بتاعي كام؟ اللي هو 87 ونص. حلو. والسبيسيفيك هيوميديتي هجيب النقطة واحد والنقطة السبلاي بتاعتي، اجيب الاوميجا بتاعتي هنا والاوميجا بتاعتي هنا. فالسبلاي اللي هي واحد هتبقى كام؟ 13 وكسر. يعني شايف هنا 12 ونص، 13 هتبقى وكسر حاجة بسيطة كده، يبقى 13 و 13 و2 من 10. والسبلاي هتجيبها هنا تطلع كام؟ السبلاي هتطلع 11 و9 من 10 اهو. شايف ده الخط ده؟ يعني قبل ال 12 بحاجه بسيطه، يبقى 11 و9 من 10. يبقى كده جبنا مين؟ الاوميجا بتاعت واحد والاوميجا بتاعت اتنين. دي مين؟ دي كميه الرطوبه اللي هتشيلها مين؟ اللي هتشيلها الملف بتاع التكييف. ماشي. كده جبنا الرطوبه، جبنا الاتشات، وتجيب الاتش واحد والاتش اتنين. ماشي. ادي الاتش واحد، الاتش سبلاي اللي هي الاتش اتنين اللي بعد كويل، واتش واحد. الاتش واحد زي ما قلنا هتطلع بكام؟ 62 اللي احنا جبناها من الميكسينج. والاتش اتنين اللي هي هتطلع كام؟ بتاعت السبلاي 48 اهو. ده كام؟ ده هنا 48 تقريبا. ماشي يا شباب. كده احنا جبنا كل الداتا. تعال نكمل المعطيات المطلوبة. ماشي. كده جبنا كل حاجة بتاعت الميكسينج قبل الدخول اللي هو كان طالبها. عايز اللوت بالب والدراي بالب جبناهم، اللي هي نقطة واحد اللي هي دي. يبقى هنا عندي اهو، ترسم هنا على الشكل. يبقى هنا نقطة واحد، وهتمشي هنا اتنين اللي هي بعد الكويل. تمام. فاتنين ده لو مشيت كده هتجيب الاوميجا اتنين، وهنا الاوميجا ايه؟ واحد. تجيب الاتنين مع بعض تطرحهم من بعض. جبناهم مع بعض، جبنا الاتش واحد طلعت الميكسنج بتاعي. عند الاتش واحد ده اجيب مين؟ التي دراي بالب هتساوي كام؟ الدراي بالب بتاعت مكسب 29 درجة سليزيوس، والتي ويت بالب واحد واحد هتساوي كام؟ هي قبل الدخول على الملف هي كام؟ 16. لا، هتساوي 21 ونص درجة سليزيوس. ده المطلوب، ده كان برضو مطلوب بتاعي. هجيب اللي هي بعد الكويل، هجيب من الابورت دي بوينت اللي هي حالة الساتوريشن. يبقى الاتش اتنين اللي هي الاتش سبلاي هتساوي كام؟ 48 كيلو جول بالكيلو جرام. وعندي التي ويت بالب سبلاي او اتنين هتساوي 16 ونص درجة سليزيوس. والتي ويت بالب التي دراي بالب بتاعت السبلاي 16 ونص درجة سليزيوس برضو. والاوميجا اتنين هتساوي كام؟ بتاعت السبلاي 0.0119 كيلو جرام ووتر على كيلو جرام اير. وهنا هجيب الاوميجا واحد هتساوي 0.0132 كيلو جرام ووتر على كيلو جرام اير.
والسبيسيفيك فوليوم 0.875 متر مكعب بير كيلو جرام. تمام كده انا جبت كل المطالب اللي هو محتاجها. مطلوب مني ايه تاني؟ عايز الحمل بتاع الكويل. فالحمل بتاع الكويل اهو، هو دخل على التكييف اللي هو ده، يبقى 2 1 ناقص 2 هديني حمل مين؟ التكييف. يبقى الكيو بتاعت الكويل هتساوي الام دوت ال في الاتش 1 ناقص الاتش 2. الام ال مش عندي بس مديني مين؟ الفوليوم اللي هو 50 متر مكعب بير مينت. خلاص احولها بقى اجيب مين؟ الكتله. يبقى الكتله بتاعتي هتساوي الفي دوت على السبيسيفيك، صح؟ الفي دوت كام؟ 50 على 60 عشان احولها لسكند في كام؟ 0.875 هتساوي كام الكتله؟ 0.952 كيلو جرام بير سكند. حلو. يبقى كده الكيو عندي هتساوي 0.952 في الاتش 1 بكام؟ 62.3 اللي انا جبتها من ميكسينج ناقص 48 اللي جبتها من لابورتس دي بوينت هتساوي كام؟ الحمل بتاع الكويل 13.62 كيلو واط. كمية الموتشر اللي هشيلها الدلتا اوميجا هتساوي اوميجا 1 ناقص الاوميجا 2 يبقى كام؟ 1.132 ناقص 0.1192 هتساوي كام؟ 0.013 كيلو جرام ووتر على الكيلو جرام اير. ده كده المطالب اللي محتاجينها كلها. ماشي يا شباب؟ كده دي المسألة رقم 2 كده خلصت، بسيطة ان شاء الله. ندخل على المسألة رقم 3 نقراها مع بعض. المسألة التالتة يا شباب بيقول اير كونديشننج 200 عند 27 دراي بالب و50 ريلاتيف هيوميديتي. دي غرفة الروم. الامبيانت تمبريتشر كونديشن عند 40 دراي بالب و27 ويت بالب والسبيس سنسبل هيت جين 14 والاير سبلاي سبيس عند السبعة ساتوريتد يعني عند خط الساتوريتد 7 درجات سلسيوس. حلو، يبقى هو محدد لي دي كويس. بعد كده بيقول لي عايز الماس ميتشر اوف اير سبلاي تو ذا سبيس بير كيلو جرام بير اور والليتنت هيت جين بتاع السبيس بالكيلو ايه. 3 عايز الكولينج لود بتاع الماشين لما يكون 30% فريش اير. تمام. وعايز ايه والباقي ايه اللي هو 70% هعمله ريسيركيوليتنج اللي هو مين؟ اللي جاي من الهواء الغرفة. تعال مع بعض نشوف حلها ازاي. مسألة بسيطة خالص. الجيفن ثانية واحدة يا شباب. الجيفن بتاعي زي ما شفناها في المسألة. هنرسم الرسمة عشان يسهل عليا حاجات كتير جدا. ادي ده التكييف بتاع AC هيدخل على الغرفة، ده الروم ماشي او الدور. هنا الميكسينج مع مين؟ مع اللي جاي من الغرفة، والباقي ده هيطلع برا. هنا ده 70% وده الاوت دور 30%. النقطة دي هي ميكسينج هي 1 والنقطة دي مين؟ 2. ده ار وده الاوت دور. حلو. بعد كده هنرسم مين؟ سايكومتريك تشارت يا شباب اهو. عندي الاوت دور 30 وعندي الريتير ادي ده الريتير وده الاوت دور. قال السبلاي عندي 7. ده مين؟ ده السبلاي اللي هي مين؟ رقم 2. هي رقم 2 دي. النقطة 3 اللي هي 1 عفوا اللي هي هتطلع الميكسينج هتطلع فين؟ هنا. تمام كده يا شباب. ده السايكومتريك بتاعي. وعندي من السبلاي اللي هو رايح فين؟ الجزء ده ايه؟ السنسبل بتاعي. ماشي يا شباب. الجزء ده من السبلاي للريتيرن ده يعتبر سنسبل هيت لود. ده التوتال لود من 1 ل2 توتال. من 2 لار ده ايه؟ سنسبل. ومن ار لواحد ده الليتنت. تمام يا شباب. تعال بقى نجيب الكونديشن بتاعي بتاع كل واحدة عن درجات الحرارة مديها لي. تمام.
الروم يا شباب عند اللي هو 27 و50%. ندخل على السايكومتريك تشارت. ماشي، سايكومتريك تشارت اهو. ندخل نمسح القديم ده بس. تمام، تعال بقى. مدينا مين هو؟ مدينا الاول دور عند 40 و27 وات. 40 ادي 40 درجة. حلو. هنا 25 الويت، يبقى 27 هنا اهو. 27 الخط ده مع ال40 هنا، يبقى النقطة دي هي ال40 تحت اهي. النقطة دي ال40 بتاعت مين؟ الاول دور اللي هي الاو. دي النقطة الاو تحت. تمام. تعال نجيب الار كام؟ 27 50. ادي دي ال20 5 وادي السبعة. ادي السبعة نطلع فوق كده على طول 50، يبقى دي 50. ماشي، يبقى دي النقطة دي هي ال50 اهو. دي 50 ريلاتيفي و27، يبقى دي مين؟ الار. وعندي 7 او 7 مين؟ اللي هي السبلاي. ادي دي 8 7 اهو. هنا النقطة دي، يبقى النقطة دي هي مين؟ 7 درجات اللي هي السبلاي والابرس دي بوينت. حلو. تعال نوصل دي اللي هو ايه بال الريتيرن مع الاول دور. حلو. مع بعض هنشوف نقطة واحدة هتقع هنا فين، فهجيبها مين؟ عن طريق الميكسنج. 70 و30 هجيبها واوصلها بمين؟ بالسبلاي. الار هتجيب الار بتاعتها، والاو الار بتاعتها وسبيسيفيك فوليوم. يبقى الار بتاعتي 55 اهو. ده لو طلعنا كده دي كام؟ 54. يبقى هنا 55 وكسر، 55 و7 من 10. يعني كام؟ 54 52 50. يبقى 50 52 54. ماشي يا شباب. يبقى هنا 54 و7 من 55 و7 من 10. السبلاي اللي هي دي كام؟ هتطلع 22 و7 اهو. تطلع كده فوق دي 20 22 ما بين مين؟ ده تي 23، يبقى في النص ونص و7 وهكذا. ماشي كده احنا جبنا مين؟ الاوت دور والاندور. حلو. تعال مع بعض نطلع البيانات بتاعتي واجيب مين؟ الاتش ميكسنج اللي هي اتش مين؟ واحد. هو مديني النسب كام وكام؟ 70 و30% للفريش اير و70 للريتيرن اير، صح؟ تعال نعمله. حلو كده احنا جبنا الروم الاتش بتاعت الروم بتاعتي هتساوي كام؟ 55.7 كيلو جول بير كيلو جرام. والاتش سبلاي كام؟ 22.7. والاتش اوت دور هتطلع ب 84.64. كده دي الحاجات اللي احنا جبناها من فين؟ من المعطيات. تمام، لكل كيلو جرام. حلو. دلوقتي هو عايز ايه؟ عايز كمية الهواء اللي هو هيضخها في السيستم، او كمية الهواء عموما. فانا هجيبها ازاي؟ عندي اولا السنسبل بتاعي، صح؟ السنسبل بتاع الغرفة. فالسنسبل اللي هو مديهولي كام؟ هو الام اير في الام اير ثابتة، كمية الهواء ثابتة توتال. فانا هجيب مين؟ السنسبل لود. تمام، هو عبارة عن الام في الاتش ار ناقص الاتش اس. تمام. وعندي الكيو سنسبل الموجوده هتبقى عندي مكون مين؟ الام اير فقط. يبقى عندي الكيو سنسبل هتساوي ام دوت اير في الاس اتش ار عفوا ناقص الاتش مين؟ اس. حلو. كله ده عندي معطى اهو، جبتهم من الشارت. والاس معطى هو مديهالي كام؟ 14 كيلو وات. يبقى اجيب الام. يبقى الام هتساوي كام؟ اللي هو 14 على الروم بكام؟ 55.7 ناقص 22.7. حلو. يبقى الكتلة بتاعتي كام؟ هتطلع عايزة لكل اور، يبقى اضرب في كام؟ في 300
3600 ليه؟ ان ده هيطلع بير سكند، عشان الكيلو ال 14 بالوات يعني جول لكل ثانيه. هتقسم على، هو تحت يعني كيلو الوات هو عباره عن جول على الثانيه. هنا هتقسم على 3600، يبقى يطلع فوق كام؟ 3600 تضربهم فوق هيطلع كام؟ 1527.3 كيلو جرام بير اور. ده المطلوب الاول، ده المطلوب رقم واحد. حلو، ده كمية مين؟ الايه؟ الاير. يبقى ده المطلوب رقم واحد. بعد كده عايز الليتنت. حلو، الليتنت هيت بتاعتي. اول حاجة عشان اجيب الليتنت لازم اجيب الكيو توتال. ايه اللي هي الكيو توتال؟ اللي هي الاتش واحد ناقص الاتش اس مضروبين في كمية ايه؟ الهواء اللي انا جبتها. كده جبت كيو توتال. حلو، اطرحها من الكيو سنسبل، كده جبت الليتنت. تمام. انا جبت مين؟ الواحد هجيبها بالميكسنج. انا عندي الاس وعندي الار، فنقطه واحد دي مش عندي، هجيبها من فين؟ من الميكسنج. مديني 70% الريتير و30% اجيبها بقانون ايه؟ الميكسنج. حلو، تعال مع بعض. يبقى الام روم على الام اوتر هتساوي الاتش او الاوتر ناقص الاتش واحد اللي انا عايزها على اتش واحد ناقص الاتش مين؟ ريتير. دي كام؟ الام ار هي 70، يبقى 7 على التلاتة هتساوي الاتش اوتر بكام؟ ل 84 اللي جبناها بوينت 64 ناقص الاتش واحد على الاتش واحد ناقص الاتش ريتين. الريتين اللي هي بتاعت الروم كام؟ 55 و7. يبقى هنا كام؟ 55 و7. يبقى منها دي هطلع مين؟ الاتش واحد هتطلع بكام؟ الاتش واحد هتطلع ب 64 و3 64 3 من 10 كيلو جول بير كيلو جرام. حلو كده، انا طلعت مين؟ الاتش واحد. اجي اجيب مين؟ اجيب الكولينج لود التوتال. هو بقى عايز ايه برضو؟ عايز درجات الحراره الدراي بالب والوت بالب عند الميكسنج قبل الدخول على الكويل. اجي من دول ادخل على التشارت هنا على الخط الواصل. هنا 64 دي 60 61 62 63 64 اهو. هو عايز كام؟ 64 وكام؟ و3 من 10 وجد 64 وكسر هنا بسيط يعني على الخط ده. اجي من فين؟ اجيب الويت بالب واجيب الدراي بالب لتحت. بس هنا الخط مش مظبوط معايا، فهنفرضها هي طلعت كام معايا لما حليتها مظبوط؟ 30 و9 من 10. ادي 30 و9 من 10 يعني هنا 30 و9 من 10 يبقى هنا. والويت بالب طلع كام؟ 22 22 22 لا فوق شوية هنا. يبقى النقطة بتاعتي اهي. يبقى دي النقطة مين؟ واحد. نقطة واحد اجي اوصل بالسبلاي اهو. السبلاي بتاعي اهو. عفوا بس مش هي مظبوط معاه. هو احنا ساعات بنعملها كذا حل. حلو، ازاي؟ اللي انا الاول طالما وصلت على الساتوريشن زي ما شفناها، اللي احنا بنتحرك حرك مثلا افقي سنسبل لحد ما يحصل تكثف. بعد كده انزل على مين؟ على الساتوريشن كده لحد ما اوصل لمين؟ للسبلاي كده. تمشي كده. في البرنامج لما تستخدم برنامج اللي هو السايكومتر هتلاقيه ماشي على طول دايركت كده، يمشي كده ويجي ماشي بميل كده لحد ما يوصل. فانت براحتك على حسب الطريقه وحسب الدكتور اداها لك في المحاضره، فمش هتفرق، بس ايه بحس ان انت فاهم. ماشي شباب، كده احنا طلعت الويت بالب والدراي بالب بتاعت النقطه واحد وايه بتاعت النقطه سبلاي. كده اجيب مين؟ اجيب التوتال. عفوا اجيب الكيو توتال. بالاتش واحد ده هيطلع التي الدراي بالب واحد هتساوي كام؟ الدراي بالب هتساوي 30
و9 درجة سليزيوس، والتي ويت بلب 1 هتساوي كام؟ الويت بلب 22 درجة سليزيوس. كده جبت مين؟ الكونديشن بتاع المطلوب. عندي بعد كده عايز الكيو بتاعت الكويل، يبقى الكيو اللي هي توتال هتساوي الام دوت اير في الاتش 1 ناقص الاتش مين 2. عندي الام انا جبتها 400 او 424 من 1000 في الاتش 1 هي 64 اللي انا طلعتها دي 64.3 ناقص الاتش 2 طلعتها اللي هي كام 22. هتطلع الكيو توتال بكام؟ هتساوي 17.94 كيلو وات. دي التوتال. يبقى الكيو ليتنت هتساوي الكيو توتال ناقص الكيو سنسبل، يبقى 17.94 ناقص كام؟ ناقص 14 هتساوي 394 كيلو وات. يبقى ده مين؟ ده الليتنت، وده اخر مطلوب عندي. تمام يا شباب؟ ده اخر مطلوب تقريبا الدي. فكده احنا يعتبر خلاص نشيت الرابع، ولو في اي مشكلة معاكم يا شباب اكتب لي في الكومنتات وانا ان شاء الله هتابع معاكم. بالتوفيق ان شاء الله. وربنا يكرمكم باذن الله. لو عايزين نعمل مثلا حاجات كده مناقشة او لايف بحيث لحد معاه سؤال نسأله برضو مفيش مشكلة، بس لازم ارجع الدكتور محمد الاول، وما عنديش مشكلة خالص. اكتب لي في الكومنتات وانا معاك في اي حاجة. شكرا. توفيق ان شاء الله.